السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. اليوم العنوان ملفت ومختلف: جلسة عصف ذهني. طبعا إذا إحنا بنتعلم خرائط ذهنية وما وصلناش إلى حاجة اسمها عصف ذهني، فأنت مش بتتعلم خرائط ذهنية. طيب، الاسم قوي وعصف ذهني وخرائط ذهنية. طيب، نبدأ نتعرف على الموضوع، وأيضا نعمل عملية تجميع لكل ما سبق، وأيضا عملية استكشاف إلى أي أماكن إحنا ممكن نستفيد منها في بالخرائط الذهنية بالواقع العملي، وأيضا بمقدمات إلى التعامل البرمجي بالخرائط الذهنية. طبعا الموضوع بيكون من أقوى المواضيع الذي إحنا ممكن نتعامل معها اليوم، لأنها بتكون عملية تجميع في نفس اللحظة تشغيل ذهني عميق جدا، بنتعرف فيه على أشياء جديدة وعلى إمكانية تفكير واستراتيجية تفكير بالخرائط الذهنية في أمور حياتنا العملية، وأيضا استراتيجية تفكير وتحليل في الأنظمة البرمجية مثل ما بنتعلم اليوم. اليوم بيعتبر مثل ما ذكرنا من أخطر الدروس. نبدأ نعمل عملية مراجعة بسيطة للخرائط الذهنية، وإيش الفوائد العامة الذي كنا نتعامل معها في الخرائط الذهنية. كم الخرائط الذهنية بحد ذاتها تعتبر من أدوات إدارة المعرفة الشخصية، يعني تعتبر معنا من أدوات المعرفة الشخصية، بحيث إن احنا ممكن نتعلم أمور معينة، ويساعدنا الأداة الخريطة الذهنية في إدارة المعرفة هذه، وتقوية معرفتنا بالأمور بالبيانات، اللي قد تكون عملية تجميع بيانات وتكون لنا معرفة شخصية جدا قوية ومترابطة. الكائن البشري الذي احنا يمثل حجر أساس في منظومة إدارة المعرفة. طبعا الخريطة الذهنية بحد ذاتها لا تسوى شيء إذا لم تكن في راس ذهن بشري. يعني احنا ممكن نقول الخريطة الذهنية نسميها مسميات ثانية كمسمى بيانات، مثل ملفات جيسون وكذا، إنها عبارة عن ملفات، بس إنها بنسميها خريطة ذهنية لأنها بتدخل في أذهان بشر. البشر هذه بتحللها، بتدي عملية ترابط، تعمل عملية عصف ذهني للمعلومات هذه، وبيخرج منها مخرجات ضخمة، وأيضا نقول عليها فيما بعد المخرجات هذه أيضا ملفات جسم، مثل ما بنذكر في الأيام القادمة كيف بنتعامل مع الأدوات الخرائط الذهنية الذي بتكون مخرجات بياناتها سهلة التعامل معها، مثل ما ذكرنا في الحلقة السابقة. بالخريطة الذهنية من أدوات التفكير والتعلم المرئي. غالبا احنا بنتعامل في الخريطة الذهنية في بالغالب، يعني احنا بنكون أقوى في المواضيع هذه، إن احنا نتعامل معها كجانب بيانات، ونقدر إن احنا نستخرج منها بيانات ونصدرها إلى أي أماكن نحتاجها في البيانات التي موجودة في الخريطة الذهنية. لكن بشكل عام الخريطة الذهنية هي من أدوات التفكير والتعلم المرئي. يعني يمكن أن تشوف شكل، ممكن أنت مثلا لو كنت عندك فراغ شوية وتحب تطلع على موضوع بشكل قوي وسريع جدا، تعمل خريطة ذهنية، بحث خريطة ذهنية على أي موضوع تحتاجه، وتكتب الموضوع الذي تحتاجه، أو تكتب مثلا كونتاكتس ماب، أو تكتب مايند ماب. بتختار عن الكونتاكتس ماب فرق بسيط عنه وعن المايند ماب اللي هو الخريطة الذهنية، بس فقط ما يوجد العلاقات فيما بين العقد الخاصة بالخريطة الذهنية. نخليها للأيام القادمة في وقت التحليل. حاليا احنا نركز على موضوع الخرائط الذهنية. طبعا الخرائط الذهنية لديها القدرة على مساعدتنا للانتقال من التفكير الخطي الأحادي البعد إلى التفكير الجانبي الثنائي البعد إلى التفكير الشمولي المتعدد الأبعاد. والسبب إن إحنا بنخرج من منطقة النظر، يعني لما أنت تتابع نظرك يعني مجرد على عملية السطور، ربما يعني حتى وإن كنت محترف قراءة سريعة، مع ذلك مستحيل تكون بالقدرة الذي أنت بتاخذها في الخرائط الذهنية، لأنها بتكون جدا سريعة، وفي نفس اللحظة بيكون عندك الأبعاد، ممكن تأخذ في نفس اللحظة أكثر من بعد. مجرد أنك تطلع لحظة واحدة
في الخريطة الذهنية، فأشياء جدا قوية بتتعامل معها لو حبيت إنك تتقن مواضيع الخرائط الذهنية. إحنا الآن بندخل إلى بعد آخر، ممكن إحنا تعرفنا عليه ما بيتعاملوا معها الناس، وتعرفنا على أنه من أدوات التفكير ومن أدوات التي تساعدنا على الذاكرة، ومن الأمور هذه تعرفناها كامل. نشي نخرج إلى مخرجات أقوى من الناس اللي بيتعاملوا معاه، وحيث إن إحنا مبرمجين. طبعا إذا سألتني أنا شخصيا ما سبب دخولك في موضوع الخرائط الذهنية، الجواب الأساسي إن إحنا كنا نتعامل مع أنظمة ضخمة جدا، أنظمة ERP، وأنظمة ضخمة جدا هي أوتوماتيكية البناء. إحنا كنا نعمل عملية إعدادات، الإعدادات هذه بتكلفنا إلى أن إحنا نكون أذكياء خرائط ذهنية بشكل قوي جدا، حتى أن إحنا ممكن ندرك كل الاحتياجات التي تحتاجها الأنظمة هذه ونخليها كإعدادات. فمعناته أنه إحنا بندخل في موضوع الإعدادات ونتعرف أنه أغلب التطبيقات وكل الأمور هذه والإعدادات الخاصة فيها هي كأنها بحد ذاتها عملية خرائط ذهنية. يعني تخيل إيش الإعدادات دي، ممكن أفضل إعدادات لأي تطبيق بيكون من أفضل التطبيقات. يعني لو نتعرف بعد في نهاية الحلقة إن أفضل التطبيقات التي بتدي الخيارات الإعدادات بشكل قوي ودقيق بتكون هي أفضل التطبيقات على الإطلاق. معناته إن إحنا الآن إذا كنا نحتاج نستعد نكون مبرمجين محترفين، الخرائط الذهنية بتكون شيء خرافي معنا. نعم، بتكون شيء خرافي معنا. طبعا بندخل في موضوع تطبيقات عملية للتعامل مع الخرائط الذهنية. خلونا نعمل عملية عصف ذهني قبل ما ندخل إلى الأشياء الكبيرة جدا. الخرائط الذهنية ايش تشبه؟ يعني بحد ذاتها الخريطة الذهنية ممكن هي كتشبيه ممكن تشبه الخلية العصبية، يعني بتكون فيها عدة مخارج بمركز واحد، تشبه الخلية العصبية. مثل ايش؟ مثل آخر ايش ممكن تشبه الخريطة الذهنية؟ الخريطة الذهنية ممكن تشبه شجرة العائلة. يعني ممكن نتخيلها أن شجرة العائلة، الأب والأبناء، ممكن نرسمها ونتعلمها أيضا بشجرة العائلة، بحيث أن احنا نكون أكثر تآلف مع الخريطة الذهنية حتى في الذهن. يعني البعض قد يقول أنه أنا مستحيل أكتب كل حاجة خريطة ذهنية في نفس اللحظة. ممكن تكون تخيل، أنت ممكن تعودت على هذا النمط من التخيل، أنك تحط أي حاجة كرسمة كخريطة ذهنية وتحط عليها معلومات بشكل ذهني بسيط جدا يعني، وتتعلمه مع الوقت. يعني بتقدر ترابط أشياء جدا سريعة، وفي نفس اللحظة تتطور مهاراتك بشكل جدا خيالي وخرافي. طبعا التجريب يعتبر هو البرهان الأساسي. ما تصدق، لا تصدقني ولا تصدق أي حد أكثر من إنك تكون متابع للأفكار ومجربها بحد ذاتك، لأنك ما حد ينفعك أكثر من نفسك. فخلي بالك إنك تأخذ أي شيء وتجربه، إذا فاد معك كمل معه، إذا ما فاد ربما تستفيد منه في الأيام القادمة وتتعرف عليه في وقت أن تكون مستعد فيه. طبعا الآن بندخل في موضوع التطبيقات عملية للتعامل مع الخرائط الذهنية. نجرب نفتح أي شيء يمكن نحتاجه، مثلا نفتح مثلا بنك المواقع، نجرب نطلع على أشياء يعني ممكن تشبه التعامل مع الخرائط الذهنية. نجي نجرب نشوف مثلا في معانا نقرنا على على بنك المواقع، معنا أحد التطبيقات مثلا محرر الصور. مجرد نحن نطلع على بعض الأمور، بحيث ان احنا ممكن نطلع على اشياء كثيرة جدا يعني بتتعامل بالخريطة الذهنية، بحيث ان احنا نكون اكثر تآلف واكثر ترابط مع الخرائط الذهنية ونستفيد منها باشياء جدا كبيرة، بحيث ما يخذلنا الانترنت. فتحنا الفورجي، فتحنا مثلا احد التطبيقات. هذا التطبيق يعني بيعتبر نفس الفوتوشوب بالضبط. بنتعرف على الايقون، على الخانات الخاصة فيها. لو لاحظنا في خانات، يعني الملف في معه عدة أشياء، في معه فتح مزيد، في معه أشياء عديدة. طبعا هذه إيش بنشبهها؟ مش تشبه الخرائط الذهنية كإعدادات أو تشبه الخرائط الذهنية إنه في معانا قوائم. القوائم هذه بتتقسم معانا إلى قوائم أخرى. يعني ممكن يعني مع الوقت إن إحنا لو كنا يعني مدركين للخرائط الذهنية، بنعرف أي حاجة نحتاجها، بنعرف أول شيء نقيمها ضمن أي
تبويب هي موجودة، وأيضا ضمن أي تبويب فرعي هي موجودة، وأيضا نقدر نحن نشتغل حتى في التطبيقات بشكل أسرع. لو نتذكر حتى تطبيقات مثلا مايكروسوفت، نجي في معانا قوائم، أيضا في معانا إدراج، في معانا أشياء عديدة جدا، في معانا عدة على طرق العرض، في أشياء جدا على الأيقونات الموجودة في التطبيقات. لو تمكنا إحنا مسبقا من معرفة الإعدادات أو ما نسميها القوائم، بنحطها ونرتبها، أيضا بتسهل لنا عملية تحليل الأنظمة، بتسهل لنا عملية بناء الأنظمة بشكل سريع. إذا كان التحليل قد يكون عملية مربكة للبعض، قد يكفي إنه يتعامل مع خرائط ذهنية فقط لا غير. مثلا إذا احنا نحتاج نتعامل مع قوالب جاهزة في تصميم المواقع، مجرد نحن نعمل الخريطة ذهنية بالتطبيقات اللي تعلمناها. طبعا احنا بنذكر انه الذي ما تابعنا من اول درس ممكن يتابعنا من اول درس، من اجل يستفيد من ادوات الخرائط الذهنية، وايضا يتعلم استخدام ادوات خرائط ذهنية من الذي تعلمناها في الدروس السابقة. طبعا نستفيد مثل ما ذكرنا ان احنا بنبني قوائم لاي موقع، ونستفيد ان احنا نتعلم بناء اي موقع واي قوائم. مثلا لو احتاجنا الان نعمل موقع خدمي، افضل شيء احنا ممكن نسويه من اجل نسرع العملية، بحيث ان المبرمج الذي بيشتغل لنا الخدمات التي نحتاجها بتكون كل البيانات جاهزة، نشتغل بخريطة ذهنية، بيكون كل شيء جاهز. طبعا مثل ما نذكر، مش فاهم ارجع للدرس الأول، تابع وتفهم كيف تبني خريطة ذهنية. يعني بنقدر المبرمج لو جهزت له البيانات بخريطة ذهنية بقوائم مثل هذه، بيبنيها بشكل جدا سريع، ويعمل لها عملية إضافة إلى الأمور هذه بشكل جدا سريع. ومثل ما ذكرنا بيكون أيضا عملية مفيدة في إن احنا نرتب البيانات ونسلسلها بشكل جدا قوي. طيب، كلام جميل. يعني الخريطة الذهنية هذا لا غنى عنها، نفترض نقول لأي مبرمج، حقيقة هي لا غنى عنها لأي مبرمج. طيب، حتى إنه يعني لا غنى عنها لكل من يحب أن الدماغ يكون متفتح بشكل دائم، وأيضا تكون استقبال المعلومات استقبال رحب ومتعدد الأبعاد، بحيث أنها بتدخل ضمن بعد معين، هذا البعد له مقارنات مع أبعاد أخرى، أشياء جدا قوية. مع الوقت بتحس قيمة الموضوع، وبتعرف أنك في المكان الصح الذي بتتطور فيه بالمعلومات، بتتطور فيه بالثقافة، بتتطور فيه في التخيل، بتتطور في أشياء جدا عديدة. وكل من بيتابعنا بيعرف هذا الأمور وبيمارسها، وبنعمل عمليات عصف جلسات عصف ذهني قوية جدا. طبعا قبل ما ننتهي أقصد، في معانا عملية عصف ذهني جبارة جدا أيضا الكل بيعرفها. طبعا مثل ما ذكرنا، خلونا بس نفتح مثلا السيرفر المحاكي للويندوز، وشرحناه في درس سابق. طبعا لو نعرف الملفات والمجلدات الخاصة بالويندوز أو خاصة بالجوال، لو نتأملها بشكل بسيط، هل بتشبه الخرائط الذهنية في ترتيب المجلدات وتداخلها؟ تشبه الشكل الذي نتعامل معه بالخرائط الذهنية؟ نعم تشبهها. كيف؟ بيكون في معانا القرص مثلا قرص السي، أو الملف القرص الذي بيكون موجود فيه. مثلا لو جينا لأي مثلا مساحة شخصية، بيكون مثلا مساحة شخصية، في معانا مجلدات، المجلدات هذه بتحتوي على مجلدات أخرى أو تحتوي على ملفات، ويحصل تداخل تماما، مثل ما نقول ما نشبه مثلا بدون ما يعني بيكون عملية الانتقال من التبويبات هذه بحد ذاتها هي تشبه أيضا الخرائط الذهنية، مثل القوائم مثل ما ذكرنا، وأيضا المجلدات اللي نتعامل معها في نظام الويندوز، في نتعامل معها في الجوال، بحيث ان احنا نعمل مجلدات وندخل داخل مجلدات أخرى، وأيضا ندخل مجلدات أخرى أيضا، أو بالأخير مثلا يكون في معنا ملفات. الاستراتيجية دي نتعامل معها في الأنظمة الخاصة فيك، وترتيب المجلدات. أيضا بتحط انطباع إنك لازم ترتب مجلداتك بشكل قوي، بحيث إنك تقدر إنك تسترجع المعلومات في أي وقت تحتاجها. طبعا في الدرس القادم بيكون في معانا شيء جبار جدا
ندخل إلى موضوع إدارة الملفات، ونعمل عملية عصف ذهني أخرى بتكون هدفها إن إحنا كيف بنتعامل مع مدخلات ومخرج، كيف بنوصل إلى المجلدات الموجودة معنا في الأنظمة، وما فائدة طريقة الدخول، وكيف بنعمل عملية دخول إلى الملفات المقصودة. ومنها بنبدأ نتدرج بصورة بسيطة جدا إلى أساسيات البرمجة ومن شكلها الخارجي. إحنا بيهمنا إن إحنا نكون بسيطين في السلسلة، إن إحنا الكل لازم يتعلم أساسيات برمجة. أصبح العالم كله يشهد إن البرمجة شيء أساسي لنا إحنا كبيانات، لنا كمعلومات وعملية تحليل البيانات هذه وإخراج معلومات ومعرفة جميلة. هذه الأشياء بتكون جدا مهمة ولازم تكون موجودة معنا. إلى هنا وننتهي إلى حلقة اليوم، وإن شاء الله نتابع الأيام القادمة ونعمل عملية عصف ذهني وأيضا معلومات جدا قوية وجبارة. نحاول إن احنا نقتنص الوقت بكل ما أوتينا من قوة. السلسلة قد تم ترتيبها ووضع عناوين الحلقات الخاصة فيها، فقط يلزمنا إن شاء الله الوقت ونقوم بإنجازها بالكامل إن شاء الله. وإلى اللقاء في الحلقة القادمة.